فعندي يوزر لوجين يوزر اوت يوزر لوج اوت. هنا يوزر كرييت. وغادي نجي هنايا ندير يوزر مثلا اد فونكسيون اللي هي كرييت نسميها اد الروت اللي هو اد. غنعاودو نرجعو هنا للنافيغاسيون. هنا بلاصة كرييت غنديرو اد. نجي نعاود نأكتواليزي دابا. اكتواليزي. شنو مازال كيعطينا داك الايرور ولا كيفاش؟ فنعاودو نرجع لاباج اندكس. نجي لكونت انسكريبسيون root user store not defined في add.blade.php. فعندي في الفيشي اللي هو add store. فأنا درت store غادي نحيدها وغادي نسميها register حيت الروت سميناه register. الروت سميناه register ولا شنو سميناه create. فأنا اللي سميتو سميتو create. فجيت درت actualiser دابا users.create ماشي users وإنما غير user. كنظن بأنني خصني نوض نشرب شي قهوة. فالانسكريبسيون هي هادي سمير الصمدي الصمدي فاليدي. هنايا خص ايميل .com فاليدي. ها هو ردني للبابليك يعني راه تونجسترا كونت كريي. فناقصة واحد الأو هنايا ناقصة أو هنايا كونت كريي. دابا الكونت ملي تكريا فغنجي لهنا غندير هاد يعني هاد هو المود باس كريبتي. فغادي نعاود نرجع للنافيغاسيون اللي هي هادي. فدابا غادي نتيستي. غادي نقول إلا كانت عندي الكونيكسيون فغادي نافيشي واحد الحاجة مكانتش غنافيشي واحد الحاجة أخرى. غنجي لهنا بطريقة بسيطة غندير اوت يعني إلا كانت عندي كونيكسيون غادي نافيشي حاجة مكانتش عندي غادي نافيشي واحد الحاجة واحدة أخرى. نجي لهنا وغادي ندير else وهنايا غادي ندير and اوت. فهنايا فقط إلا كان عندنا لوتيليزاتور مكونيكتي فغنافيشيو واحد الحاجة مكانش عندنا مكونيكتي غنافيشيو حاجة أخرى. فإلا كان مكونيكتي إلا مكانش مكونيكتي غادي نافيشيو هاد البارتي هادي ديال الكونيكسيون نحيدها وغنزيدها في هاد إلز هادي اللي هي هادي. ربما هادي خصها تبقى على برا. فغادي نحيد هاد نجيب هادي نخليها هنايا. فهنايا فين غادي نافيشي لي ليان اللي خصهم يتافيشاو. فغادي نجي لهنا حيد هاد لسباس غندفع هادي لهنا. هنايا غادي نهز هاد غادي نهزو قلنا هاد لي ليان. فإلا مكانش مكونيكتي غادي يتافيشي عندنا في المنيو الانسكريبسيون الكونيكسيون. وإلا كان مكونيكتي غادي تافيشي هاد لوج اوت هاد الديكونيكسيون هادي. فحتى هاد البيسي اللي كيبدا كيتقال هنايا إلا كان مكونيكتي غادي نافيشيو هاد الميساج هذا. غادي نافيشيو لو ليان يعني ديال الديكونيكسيون. مكانش غادي نافيشيو لانسكريبسيون الكونيكسيون. فدابا إلا جينا درنا هنايا اكتواليزي دابا راه ما مكونيكتين ما والو. نديرو اكتواليزي. إلا جينا هنا هو مافيشي يعني انسكريبسيون كونيكسيون ديكونيكسيون مكيناش. فنكليكي على انسكريبسيون
فهو داني اللوجين يوزر بوان اوت مكيناش. حيد هاد اد، حيد هاد نافيغاسيون. هنايا خصني نمشي للوجين. لوجين غادي نجي هنا يوزر، عندي يوزرز، نجي لهنايا غادي نديرو الريفريش افيشان، نحيدو هادي، نديرو الصمادي، ايميل المود باس صمادي، فاليدي. توكن ميزماتش، فشنو عندي هنا التوكن مكيناش، نسيتها، غادي نزيد توكن تاع تيب هيدن نيم توكن. هنايا بلاصة البليس هولدر نديرو لها الفاليو، هنايا نعطيوها السيسيون دو بوان توكن. فدائما يعني ما تنساش انك يعني تزيد توكن. لوجين، لوجين هنا الصمادي، هنايا الصمادي اونطري. فوصفتني البابليك يعني راني مكونيكتي. فإلا جيت لهنا هي ديكونيكسيون، فدابا خصني حتى يكون ادمين عاد نافيشي هاد اللعيبات هادو. و ميم طون يعني غادي نزيدو واحد الفورمولير، داك الفورمولير ديال لاخر ديال نزيد لي كومونتير هنايا في كي سميتو في البوست. فما يتزاد الكومونتير يعني حتى يكون الوتيليزاتور، يعني حتى يكون الوتيليزاتور مكونيكتي. فغنزاد لابارتي هادي، نحيد هادشي و نحيد اليوزر، نجي لهنايا غادي نمشي لشو غادي نجي لهنا عندي السايد بار. هنايا من بعد هاد الكارد غادي نزيد كارد وحدة أخرى. الكارد هادي هي اللي غادي تكون فيها الفورمولير ديال لاخر ديال الكومونتير. غنجي لهنايا هنا بلاصة الكونيكسيون غندير اجوتي ولا كومونتير. من بعد غادي نزيدو لي كومونتير هنايا، نديرو غير واحد سبان بوان كلاس سميها بادج، كلاس بادج تاع دارك. هنا غنديرو يعني في الوقت الحالي غنخليوها هكداك حتى نزيدو يعني حتى نجبدو لي كومونتير نجبدوهم لا باز دو دوني. نورغانيزيو هاد الكود شي شوية. فعندي هنا راني ربما غلط هنايا، لا سي بون. هنايا خلي الروت، حيت دابا الروت معندناش باش ميافيشيلناش ايرور، يعني حتى نزيدو الروت ديال لي كومونتير خليوه دابا غير في الفيد. هنايا غادي نزيدو واحد لو شون فيه نيم، يعني السمية ديال السيد اللي زدنا السميد اللي زدنا لاخر الكومونتير غنخليوها نيم. نخليوها نيم. وهنايا فين عندي داكشي، وعندي هنايا غادي نعطيوها نيم. وهنايا غادي نزيدو نو برينو. لا حول ولا قوة الا بالله. انا كنحيد حاجة وباقي حيدنا كلش. نخليو التوكن. غادي نمشي لفين عندي اد ديال البوست، باش غادي نهز هاد التكست اريا، حيت هي اللي غيكون فيها الميساج ولا الكومونتير. غنجي لهنا بلاصة هاد المود باس وغنزيدو الديسكريبسيون ديالنا.
ماشي الديسكريبسيون وإنما الميساج، فغنخليوها هكدا نسميوها ميساج ولا كومونتير ولا اللي بغيتي تسميه، وغنخليو هاد فاليدي هادي. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي، فخصو يافيشي لي يعني الفورمولير ديال لاجو ديال الكومونتير. هنا كيتقال هنا حتى الحرارة، يعني هاد النار راه فايتة، يعني يوميا مكاينش مكتنزلش على 37 38. فلي كومونتير هاهما عندي مثلا هنا 20، فهادو غادي نجبدوهم من لاباز دو دوني. وهنايا غادي ندخل، غادي تكون السمية، حيت ملي غيكون مكونيكتي لوتيليزاتور غنريكيبيريو السمية ديالو. غادي يدخل الميساج ويدير الكومونتير، من بعد غادي نتيستيو إلا كان مكونيكتي غنافيشي الفورمولير، مكانش غنافيشيه لاخر الميساج ديال انه خصو يتكونيكتا. فغنجي غندير هكدا وغندير كي شفنا ليه اوت، وهنايا اند اوت، وهنايا إلز. هنايا في الأوت يعني إلا كان كونيكتي غنافيشي الفورمولير باش يزيد الكومونتير، مكانش غادي نافيشي لو ليان. هنايا غادي نعطيه واحد الكلاس تي ان تيري مثلا لينك، وهنايا غادي نصيفطو للروت اللي هو يوزر لوجين ديال الكونيكسيون، غنقولو connectez-vous pour commenter. فهمتيني؟ دابا إلا جينا درنا اكتواليزي، دابا راه حنا مكونيكتين، فخصو يافيشي لي يعني يافيشي لي لاخر يعني الفورمولير هي مافيشيا. فإلا جيت دابا درت ديكونيكسيون، فأنا غنديكونيكتا دابا، فكنرجع يعني لاباج اندكس. فإلا جيت درت هنايا فوار، جيت درت فوار، فهو قالي كونيكتيفو بوغ كومونتي. يعني منين نكليكي هنايا غادي يديني باش نتكونيكتا، فمنين نتكونيكتا عاد عندي إمكانية أنني نكومونتي. فنشوف دابا شنو بقالنا غادي نزيدو يعني عندنا راه ديجا عندنا الروت لاخر الكونترولر كومونتي ديال لي كومونتير. فغنشوفو كيفاش نزيدو كومونتير في لاباز دو دوني اللي هي هادي، نريكيبيريو لوتيليزاتور يعني الإد ديالو اللي زادو، وغادي نزيدو معاه يعني حتى البوست. فالبوست إد تا هو خصني نزيدو هنايا، راني نسيت مزدتوش، فغادي نزيدوه يعني من بعد. فغادي نشوفو هادشي هو اللي غادي نشوفوه